وينو؟ عليك وينو؟ حرك حريش وهالوالك فوري شو عميق. مين هاي؟ هاي مرت ملحم بركات الله يرحمه، على 40 جايب اصحابها برقصوا قاعدين، مش زي عنا مقضيها لطم على 40، هم بيجيبوا اشياء ملغومه بضلوا يمزعوا للصبح. مش لما مو تجيب الشله وتبلشوا ترقصوا. يا زلمه انت بس موت وحياتك البلد كلها رح ترقص وتغني، بس نخلص. انت موتي وانا بدي اجيب محمد عبده يغني 4 ايام، وراح اجيب مايكل جاكسون يرقص بعزاكي، بس موتي. استصوني يا دجال. استصوني جايين عنا؟ اهلين مرتك جايه؟ جيبها مش تنسى. يا مرحب يا مرحب، جيب مرتك وتعالوا. حتى لو ما جيتش اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. يا هلا يا هلا والله يا هلا. اهلين استصوني. شهناز ايوه تعالي. شوفي جربطوني اللبناني جاي مع مراته، بدنا نبين عيلة فري ومنفتحين. بتلبس بالصنصرة، انت روحي البس اي شيء مشلح، اطلع زي ما انت، وانا اجيب لي شيء قصير بلبس كلون تحتيه مع خدخان. بدنا نسوي سهرة للصبح. عندي بدلة رقص البسها؟ ولك بس مش من اولها بدنا نبلش نرقص احنا، بس تحمى السهرة ونمسك راس بنبلش هز. وجدنا عليك وفيك بموت، هيك بنعشق في بيروت. يلا يلا يا بيض روح يا سلام. اسحب سحابك طالع. ولا بعرف هيك اشتريت بكسر من امبارح. ليش يا دوشة؟ بونجوار. اهلا اهلا مدام، هاي مرحبا. كيفك شو الاخبار؟ منجورك كيفكم؟ خليكي شباب. تليفو شعر حلو لبستيه. ميرسي كلك زو كلك زو. خليك شو وينوه مسي شاهين تكي وبيجي، بس عماله بخلص في اخر لعبة قمار، لفة قمار وعلى السريع جاي. قمار؟ سريع سريع. يا مرحب يا اهلا اهلا. بنجور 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 احمد بنجور بنجور. سلامات. تفضلوا تفضلوا. اهلا وسهلا يا مرحب. يا اهلا يا اهلا. اهلا وسهلا والله. يا مرحب اهلا وسهلا. يا هلا. ان جيبي سطيه ثلج عشان ياهز تكي. ثلج لشو الثلج؟ عشان نبلش نقدح. بدي انا 3 ايام تمسك راس. نقدح؟ لا ما له لزوم الثلج، نحن ما لنا على الثلج والاشياء هاي. بليز ما لزوم. ميرسي اهلا وسهلا والله. اهلا فيك ابو جورك مدام. ابو جورك اهلا وسهلا. انت اجا سعد. اجا حبيبي. هلا مروح من البار يا حبيبي. تاخذ دخان؟ لا والله دخنت باكيت كامل مش قادر. بس باكيت ما انت بتقدر تدخن 4 في اليوم. يا اهلا وسهلا. كلهم عائله ما بيستحوا ابدا. علي ما بدنا نطول. هذا ابني الصغير، ابني خالد لسه ابني خالد بيروح يعني كل 3 ايام مره، بينام في البار 4 5 ايام، ودائما بينام عند الجيران بتوه. انا هيك عندي الاولاد. اصلا انا بحبش اروح، لانه لما بروح بقضيها مراجعه. يحملك يا نجيب الدي جي ونبلش رأي. هي لي ولا مره سهرنا سوا ولا مره. لا مره ولا وين رايح ولا ايه؟ عم تمسك ايدها؟ ليه مجنون فعلا انك ما بتستحي وبلا زو بلا اخلاق؟ خليك جنتي ولا ايه؟ جنتي ما انتي مالك يا زلمه؟ مش انتوا هيك اللبنانيه دائما بتطلعوا في التلفزيون لابسين ومش لابسين واشياء عيب كلها؟ نحن اللبنانيه دائما نطلع بالتي في هيك هيك بتطلعوا؟ لا حبيبي الحقيقه شيء واللي بتشوفه شيء تاني. نحن مثلنا مثلكم، بنحترم حالنا مش هيك؟ ولا ايش كيف انتوا يعني شو مالك؟ نحن اللبنانيه بيروت اكثر عاصمه بالعالم انقصفت واحترقت وتحاصرت، وشعب بيروت معطر ما ملاقي ياكل. نحن تقنين الكهرباء عندنا واصل مراحل. قالوا تقنيه؟ تقنين شو يا اخويا؟ خلص يا زلمه اسمع، ديروا بالكم على طرطوس. طرطوس؟ طرطوس منا بلبنان ولا وين؟ ما بعرف وين طرطوس. خلص روحوا روحوا، ديروا بالكم على القدس حبيبي. اني قدس وضل القدس. سهل سهل يا طني دير بالك. اسمع نقلوا السفاره. اي سفاره؟ سفاره تونس. ما بقلبك شو اللي لابسه هيدا الولد؟ يعني حاول يلا بوي لحظة طول بالك. السلولات نسيت الاسانسيل. يلا يلا تلتتير. ما بشع لبستك؟ لو انك لبستي فستان الخطبة على الاقل اشي ومنه طلعته. انت فوتي لبسيت لفستان العرس فضحتينا يا شيخ. حبيت اوجبهم البسهم افخم اشي. فوتي يا شيخ فوتي. اي فتيت وخربت علينا السهرة. وانت لابس لي جنزير جنزير تاع الثريا. شهناز
ناس. ايوه هي شو حامل ومحمل شو فيه؟ جارنا طيب الخليجي، جارنا الخليجي تخين العمر جاي، جبت لكم هيني لحمه مفرومه وهي لحمه عجل وكيلو موز. واسمعي بتحطي له منسف بتسويه مع سمن بلدي مش زيت مكلي زي اللي بيسووه اهلك المقلاطين، بتحطي لحمه مفرومه على الوجه مش لحمه مجمده وسمك تفرمي، وبكلي لي صحنين بطاطا مع كيتشب بحبوها الصغار. من مره حطي لك علبتين سردين على جنب، ذوقك في الاكل بديش اقول لك زي ايش. يا هلا يا هلا بطويل العمر، يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بتخين العمر والله. يا هلا يا مرحب اهلنا بالخليج، مرحب بالدولار، يا مرحب يا حبيبي بالبنزين بالسولار 95 90. انا مدمن زفته، بشم زفته كل يوم، انا اي شيء فيه الخليج بحبه. يا هلا يا هلا والله، مرحبا فيك اخ شاهين، ترى حنا اهل، حنا اهل والنبي وصى على سابع جار بعد. انت ابدا من اول جار بعدين يا حبيبي كر العماره او الحاره انت حر. يا هلا يا هلا يا هلا بطويل العمر، يا هلا بالجار نورت ميت أهلا وسهلا، يا هلا بريحة الدولار، يا هلا حرمتي مزيونة ابني أخوك فهد. فهد ابني مزيونة شو أقول له يعني؟ شاهناز، شاهناز اسم رقاصة. أهلا وسهلا يا مرحبا. الله يا هلا فيكم يا مرحبا حبيبي. غني له طويل العمر، غني له تفضل. وقف كل سهولة انتهينا بكل مقالتها وراحتها. تخلص اخسر صوتك زي العرس اللي والده جديد، اطلع برا نسمع، اطلع زي المحشش بتغني. يا مرحبا بطويل العمر. ما شاء الله ما شاء الله عنه، يشبه حسين الجسمي بصغره. يا ريته اظفر من اظفر حسين الجسمي الهامل. ما شاء الله. طمنوني وش وضعكم؟ وش ان شاء الله اموركم طيبه؟ والله طويل العمر الأمور صعبة، مكسور علي أجار دار 16 سنة، علي كمبيالات فوق 80-90 ألف دينار، والوالدة آخ مزعت قلبي الوالدة، والله بدها تروح على العمر، على العمر عمرها 80 سنة ما معي مصاري أوصلها لسحاب. أنا سحاب ما عيش أوصلها للدوار الرابع. والله يا طويل العمر والله إلي 5 سنين لازم أسوي عملية القلب المفتوح، مش قادرة، ما فيش مصاري، والله عايشة على ربع قلب. يعني هي صوتها زي الجاجة بتزعق، بس الكل فيش قلب زي كيف السيارة بدون كوشوك. قالوا لي عندك دهنيات كتير في هذه المنطقة وما لها حل غير عملية شفط في لبنان. أنا فيش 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 عندي ضلوع، حطيني جنحان سيارة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا يا طويل العمر، لا احنا طويل العمر بدنا منك شيء، لا يا عيب الشوم، احنا 10-20-30 ألف يعني بسفكوا الزنقة، بدناش شيء. خلينا 50 وش بكفتنا؟ يا 86 مش مشكلة يا طويل العمر. يا جماعة الخير يا جماعة الخير، ترى احنا كل ابونا ظروفنا صعبة، انا والله توجهت للجمعيات الخيرية، توجهت لأهل الخير بعد، الله وكيلكم، الوالدة عندي يبغى لها عملية بالعمود الفقري، والله ما حنا قادرين نسوي لها العملية. ليش انت يعني معكاش؟ طب بيع لك برميل برميلين من البير بتفك كل الزنقه. لو الماي تجيب فلوس البترول يا زلمه، بيع لك بترول، مش كل واحد عندكم في عنده بير بترول في الحقوره؟ يا ابن الناس انت من الصبح قاعد تقول لي فك زنقتي والشنطه وفلوس و80 ألف عمود الفكره عصاه. يا جماعه الخير وش عمود، وش عمود هذا؟ انا اقول لك عطني 1000 دولار خلنا فك زنقتي. يعني معكاش؟ لا ما معي. طب نصرف اطلع برا، انصرف يا عجل اطلع برا. ان ساعه بنغني لك وغني له طويل العمر وعصاه، وامي عصاه امي متوفيه لها 20 سنه. اطلع نخلع، اطلع اطلع يا زلمه، اطلع زي تخين العمر زي البغل. يا زلمه منيح اللي ما كليت البطاطا ونطفت الروس. فلس الهامل، نقصنا فقر ما احنا. وحسفظتني شو اقول سم بدنه بختنا. تعال غني يابا. تعال يما غني لنا شيء زي العالم. تعال طر الجو يابا، تعال غني لك شيء. تعال شبعك حب شبعك دلال، تعال يا ابن الحلال. انصرف يا ابن الحلال تتهبل قاعد. بدي اشوف الولد. فوتي شوفيه، فوتي طلعي شو الهامل، كلها ادويه صيدليه، حبوب انفاخ الله يخزيك خزيه. فكرته حامل البنك المركزي، حامل كلها. ما شاء الله ما شاء الله، والله صرت وتصورت يا شاهين. ابو الجاج الله يرحمه ابوك، كنب وطاوله واحنا مقضينها على بابور الكاز وعلى الحصيره. اي شو
يا هلا يا هلا برجال البلد، يا هلا برجال الوطن. أشمه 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 للوطن. أشم شو تشم يا زلمة؟ جاي من الجسر ريحتك دكتور، ريحتي عرق. عرق الوطن ريحته بتشهي. أصب لك كاس. خذ خذ هاي البرودة وهاي البليتوف. انزل انت والشباب وانا بلحقه بكره ويمكن ما اجيش، بس هي بده انت بتسده. بسم الله عليك، نزل نزل يا زلمه. انا جايب لك من الحجة قنية زيت. سلم على الخلية وقول لهم الوز جاهزة والبطة بدها تبيض، بس ولدت بدل ما تبيض. هم بيعرفوا شو قصدي. زلمة واحد الله، اني خلية زلمة بقول لك جايب لك من الحجة قنية زيت. بتسلم عليك الحجة. سلم اني حجة وزيت وفقوس ومقدوس وتتهبل لي وجعدة ومجعدة. يا زلمة الوطن راح، انتوا الرصاصة الأخيرة، مش تضيعوها بالعراس وبالطهور. طيعوها عليهم على هذولاك، انت عارف. انتوا روحوا وانا بكرة باجي. خذ يا زلمة خذ، احشيها في الدورية، في نص الدورية. احشيها لحالك يا اخوي، ورصاص الوطن طخها انت يا اخوي. انت مش عايش في البلد يا شهيد. البلد انذبحت، انهلكنا، البطالة قتلتنا يا شهيد. الاحتلال الانقسام خلص علينا. والله يا شهيد الاحتلال خلص. انت مش شايف ومش عايش. انت قسمونا كنتونات يا شهيد، كنتونات البلد عندنا، كنتونات الاحتلال، المستوطنات كله يا شهيد. خلاص يا زلمة، حط لي مزكة تحت شلطيفك زي اللي هذا. خلص اهدى، ايه مزع شعري. خلص شو اعمل لك اذا في المسلسلات بيجيبوك وطخ وحرب ومعارك؟ شو بعرفني شو هالشغلة كلها؟ شو بتشرب كاز يا شهيد؟ منو كاز يا زلمة؟ هذا ملغوم. ملغوم؟ شو؟ اصب لك كاز؟ شهيد اسمع، أنا صحيح جاي عشان فنجان هالزيت متحجج يعني، بس قلت بلاقيش معك 300-400 ليرة. أنت تكتب إذا 300-400 ليرة تكملش، مش هذه الرصاصة الأخيرة بدي أحشيها بظهري. ها شوف. أشمه أشمه عرق الوطن. الله الوطن شكله له 6 أشهر ما هو متحمم. هقول الوطن مصمت. وينه؟ عليك وينه؟